السلام عليكم. فيديو وصفة النهاردة واحد من أشهر الأطباق الفلسطينية، هي المقلوبة. بطريقة بسيطة جدا بمكونات بسيطة جدا بنعمل طبق جميل جدا جدا جدا، يكاد يكون فعلا السهل الممتنع. ازاي نبني الهرم اللي احنا شايفينه ده كله من غير اي تعقيد وببساطة جدا. تابعوا الفيديو للنهاية عشان نعرف كل التركات والحركات وازاي لما نقلبها تطلع معانا ناجحة 100%. احتجت نص كيلو من اللحمة، اي قطعية تفضلوها. قطعتها قطع متوسطة مش كبيرة ولا صغيرة. جيت في حلة غير قابلة للصق، نزلت بشوية من الزيت، حوالي ربع كوباية من الزيت، ونزلت بعد كده اديت للحمة صدمة بالمنظر ده، والزيت سخن علشان بس اتأكد ان هو اللحمة مش هتنزل اي مية منها، على طول تاخد اللون بتاعها. هنا بعد ما اخدت اللون ابتديت اقلبها على الناحية التانية علشان الناحية التانية برضو تاخد لون. ضروري ندي صدمة للحمة علشان بس برضو ما تاخدش معانا سوا كتير. بعد ما اخدت لون من الناحيتين، ضفت مية مغلية لغاية ما تغطي اللحمة بتاعتنا بالمنظر ده، وههدي النار عليها وهسيبها لغاية ما تبقى 3/4 سوا. على جنب هبقى محضرة 3 كوبايات من الرز المصري، 3 كوبايات بالظبط. تمام، هبتدي انقعهم في مية على جنب. دي اول خطوة بعد ما سبت اللحمة على نار هادية. نيجي بقى نحضر الخضار بتاعنا. طبق المقلوبة بيتكون من رز وخضار مشكل، بيبقى اساسي فيها البتنجان، ممكن نحط معاها كمان قرنبيط، ودي بتبقى برضو في ناس او انواع اطباق من المقلوبة بتتقدم بالقرنبيط. جبت البتنجان بتاعي قطعته كده من النص، الشريحة الاسود دي، وبعد كده هبتدي اقطعه شرايح متوسطة، لا رفيعة قوي ولا تخينة قوي، ما اقطعهاش في الحجم يكون كبير. تمام، قطعت الكمية بتاعتي. هنا استخدمت حوالي مثلا 300 جرام من البتنجان. نقلت البتنجان على طبق وهبتدي بس اوزعه، وهبتدي ارشه فوقيه شوية من الملح بالمنظر ده. ضروري رشة الملح علشان بس يبتدي ينزل المية بتاعته. جبت هنا كان عندي برضو الخضار، شرايح من البطاطس وشرايح من الجزر. زي ما قلت لكم تقدروا برضو تستخدموا القرنبيط او الزهر نفس النظام. الزيت يكون سخن برضو. هبتدي انزل الخضار اللي هي شرايح البطاطس متوسطة برضو مش رفيعة ولا تخينة، كذلك الجزر. هبتدي بس اغمره كده في الزيت يكون سخن، وهبتدي اقلبه لمدة 3 دقايق وهخرجه. انا عايزاه برضو الخضار بتاعي يكون نص سوا، ما يكونش مستوي على الاخر بالمنظر اللي انتوا شايفينه. هخرجه على منديل مطبخ، وهبتدي على طول برضو وراه ابتدي اقلي البتنجان. وهنقلي البتنجان بتاعنا عادي جدا بالطرق التقليدية. برضو هخرج البتنجان على مناديل مطبخ او مناشف الورقية للمطبخ. هنا الرز بتاعي صفيت المية منه كويس، وكمان نزلت عليه بشوية من الملح والفلفل الاسود، وكمان شوية من الزيت. تمام، هنا هديله بس البهارات والتوابل بتاعته علشان خلاص ندخل في مرحلة التسوية. الرز يفضل ان احنا ننقعه بمدة نص ساعة لساعة على طول. هنيجي هنا نبتدي بقى نبني اللوبة بتاعتنا. في الحلة بقى اللي احنا هنستخدمها، هنستخدم شرايح من البصل. تمام، الحلة عايزينها تكون حجمها معقول، يعني ما نجيبش حلة كبيرة قوي ونحط الكمية بتاعتنا، لان مش هتديكوا شكل المقلوبة الجميل اللي احنا شفناه. فكل ما الحلة تبقى يدوب على المعقول. تمام، اديتها الاول شويه من الزيت، بعد كده نزلت بشرايح من الخضار، البطاطس والجزر. البصل عملته يعني للطوارئ، اللي هي لو لزق هو اللي هيلزق في الحله بعيد عن البتنجان والخضار بتاعي. هنا بعد ما ضفت البطاطس وشرايح الجزر، هبتدي بس اديله رشه من الملح ورشه كمان من الفلفل الاسود. كذلك البتنجان، هبتدي انزل البتنجان
بتنجان بقى ترصوه ان هو يبقى من الحافه كده مرتفع، تمام. تحبوا تحطوه كده ترصوه كده فوق الخضار بالظبط، عادي جدا. انا رصيته فوق الخضار عادي جدا كانه دايره، تمام. وبرده هديله رشه من الملح ورشه من الفلفل الاسود. هاجي بقى هنا برضو هبتدي اضيف حوالي هنقسم كميه الرز ل نقدر نقول مثلا، مش هقول نص ونص، لا، تلتين وتلت. التلت هبتدي اضيفه دلوقتي، هبتدي انزل بتلت الرز وهبتدي اتاكد ان هو واصل لغايه الجناب، تمام. ودي التركه مهمه جدا، تمام. هبتدي بقى في النص كده هضيف قطع اللحمه اللي احنا سلقناها. بصوا بعد ما سلقناها وكانت واخده لون او صدمه في الاول، بصوا لونها بقى عامل ازاي، جميل جدا، تمام. اللحمه هخليها في نص الرز، مش هوصلها للاطراف على عكس الرز. اديت اللحمه شويه من الملح وشويه من الفلفل الاسود، وهبتدي اضيف الرز فوق اللحمه ويوصل للاطراف، عكس اللحمه كانت في النص وما وصلتش للاطراف. الرز هوصله للاطراف، لان لما يستوي هيبتدي يلحم طبقات الرز مع بعض اللي هي تحت وفوق، تمام. واللحمه هتبقى في النص. هنا بعد ما خلصت الرز هجيب طبق وهصب عليه المرقه او الشوربه اللي احنا عملناها بتاعه اللحمه، تمام. صب عليها كده بالمنظر ده. وليه حطينا الطبق؟ لان وانا بصب اكيد ميه نفسها، ضغط الشوربه نفسها هيحفر الرز وممكن اللي انا رصيتها، فيفضل ان احنا نصب على طبق ونشيل الطبق. هبتدي اشيل طبق وهيبقى المرقه او الشوربه تكون مغطيه بمقدار عقله صباع حوالي 2 سنتي، تمام، على نار هاديه. وهسيب لي ساعه الا ربع من غير ما احوش الغطا بتاعه، وهيدينا الشكل الجميل اللي انتوا شايفينه ده بعد ساعه الا ربع. حبيتوا تقلبوه بشوكه رفيعه ونقلب الوش بتاعه من فوق بس، ما نقلبش وندخلش الشوكه لتحت خالص علشان ما نجرحش الخضار ونبهدل الدنيا بتاعه المقلوبه. هنيجي بقى للخطوه المهمه. هنسيبه بعد ما نطفي عليه بعد ساعه الا ربع، هنسيبه حوالي تلت ساعه بالظبط، يكون النار بتاعته هديت، يعني سخونته قلت. مش هقلبه على طول، لا، انا بعد تلت ساعه هجيب طبق كبير او اي حاجه اللي انا هقلب فيها، صينيه كبيره، وهحطه بالمنظر ده وهقلبه زي ما انتوا شفتوا. وبعد ما كمان اخلي الحله هي الفوق هديها خط عشان الخضار بتاعها اللي لازق من فوق اتاكد ان هو نزل. وبعد ما قلبتها ده كان المنظر الرهيب حرفيا يا جماعه، كان طعم حكايه، الشكل جميل جدا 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 جدا. اكله تراثيه يعني بجد كلنا عرفناها، ومستوطنها بلاد الشام، مشهورة بيها اكتر فلسطين، وهي اكله فلسطينيه اصلا. بجد سهله جدا وبسيطه جدا، يعني حاجه كده من ما فيش يا جماعه. بتعملوا حاجه سهله ممتنعه، سهله وبسيطه، بس تكاد تكون للي يشوفها لاول مره ان هي تكون صعبه. ده كان فيديو وصفة النهاردة، اتمنى يكون نال اعجابكم. متنسوش اللايك، ومتنسوش اللي بيشوفني لاول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس على الكل عشان تشوفوا باقي وصفاتي، واستنوني في فيديو وصفة جديدة قريب جدا ان شاء الله. مع السلامة.